طيب ركز معي، كلمات أو صفات وعكسها باللغة الإنجليزية، درس مرة مهم. small وتعني صغير، عكسها big وتعني كبير. small big. slow وتعني بطيء، عكسها fast وتعني سريع. slow fast. cold وتعني بارد، عكسها هذه لها نطقين. بالبريطاني الأو ينطق زي الضمة، تقول hot. بالأمريكي الأو زي الفتحة بالعربي، hot وتعني حار. cold hot أو cold hot. young وتعني شاب أو صغير بالعمر، عكسها old وتعني كبير، لها معنى آخر تعني قديم، شيء قديم. young old. late وتعني متأخر، عكسها early. late early متأخر مبكر، تمام. hard وتعني شيء صعب، عكسها easy وتعني سهل. hard easy. weak وتعني ضعيف، عكسها strong وتعني قوي. weak strong. في كلمة نفس هذه الكلمة نفس النطق، بس بدل الاي اي تصير دبل اي. weak نفس النطق، يا اما weak بالاي تعني ضعيف او بالدبل اي تعني اسبوع، تمام. اسبوع، لا تلخبط ما بين الكلمتين. tall وتعني طويل، عكسها short. هذا الحرفين تنطق زي حرف الشين. short وتعني قصير. tall short. آخر كلمة low وتعني منخفض، low. لها كلمة سهلة بتكون عليكم بالتعليقات، 4 حروف، أول حرف H. أتمنى تكونوا استفدتم. معكم الرحمن.